السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة سامية رشيد، ومرحبا بكم مرة أخرى معي فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم بإذن الله غادي نحضر معكم واحد الفيديو، غنقدم لكم واحد الفيديو جديد. يعني متغير على الفيديوهات اللي يعني اللي مولفة كنشارك معكم. اليوم إن شاء الله غادي نحضر واحد الوصفة لعلاج السعال أو الكحة. كتعرفوا في هذا الوقت ديال البرد كتكثر هاد الكحه بزاف او السعال. ويعني كاين اللي كيشرب يعني الادويه وداكشي راه ما كيقروش فيه بالكل. المهم انا غادي نشارك معكم هاد الوصفه لحقاش انا يعني مجرباها ويعني مجربه هذاك الشيء علاش غادي نشاركها معكم. كنحتاجوا الثوم الاحمر، ويعني من الاحسن يكون الثوم الاحمر، ولا ما كانش الثوم الاحمر يعني كنكون تستعملوا اي نوع ديال الثوم. عندي هنايا ملعقه كبيره العسل، انا عندي هنا عسل الدغموس. وعندي هنايا اليانسون او حبه حلاوه. هنايا انايا طحنته وغادي نوريكم الحبه ديالو كي كاين، يعني اللي كتكون الحبه ديالو صغيره، كاين اللي ما كيفرقش بيناتهم. حتى انا يعني خديت واحد الوقت كتير عاد باش بقيت كنفرق بيناتهم. كتعرفوا ان الفوائد ديال اليانسون كيهدن الاعصاب، يعني يعني كيرتاح بنادم، يعني كينعسو فيه بزاف ديال الفيتامين، فيه الحديد وفيه يعني فيتامين سي، وفيه يعني بزاف ديال الفوائد. وهاد الوصفات هادو كلهم، هاد المكونات كلهم كيصلحوا للجهاز التنفسي. وعندي كذلك زيت الزيتون. غادي نقول لكم تقريبا شحال غادي نضيف ديال زيت الزيتون، يعني على حسب الكميه ديال التين المجفف. وعندي كذلك التين المجفف، والتين المجفف ديما كنعزلو داك اللي كيكون يعني رطب، ما كتكونش القشره ديالو قاصحه. وعندي الزنجبيل او السكينجبير، داك النوع اللي كيكون يعني خضر، يعني ماشي اليابس. يعني من الاحسن نستعملو داك الزنجبيل اللي كيكون خضر يعني طري. كنقي داك الثوم كله، غادي نقيه. المهم انا استعملت معكم هاد الكميه يعني شويه قليله، او نتوما على حسب الكميه كل واحد شحال باغي يحضر. كندير نقي داك الثوم وكندير عليه واحد المعلقه زيت الزيتون، كندخلو للفرن يعني فاش تكوني كطيب الخبز هكذا ولا شي حاجه، يعني ديريها في الفران، نغطيها بالبابي الومنيوم ولا شي حاجه وخشيها في الفران فوا داك يدبل غير شي شويه داك الثوم صافي وحيديه. يعني هاد المكونات كلهم ما غاديش نقيسوهم بالماء. صافي كنمر لداك التين المجفف كنمسحوه ما كنغسلوهش. يعني من الاحسن ما نقيسوهش بالماء، يعني هاد المكونات كلهم ما غاديش نقيسوهم بالماء، يعني غير يتمسح من الاحسن. هو كيكون مغبر، يعني لو استعملناه في حلويات او شي حاجه راه كنغسلوه، اما في هاد الوصفه هي كنمسحوه مزيان وكنقيوه وصافي. كما كتلاحظوا عندي انا التين المجفف او شريحه عندي رطبه بزاف، باش فاش نجي نطحنها يعني يعني هذاك الروبو ديالي ولا اي حاجه يعني ما تخسرش، ما تكونش شي قاصحه عليه. صافي غادي نمسحها كاع كلها، يعني نمسح ديك الكميه اللي غادي نحتاج. وهاد الوصفه هذه انا كان ديما كنستعملها للزوج ديالي، انه كيعاني من واحد السعال يعني جاف، ويعني كيعيا بالدواء، كيعيا حتى حاجه ما يعني حتى حاجه كيف كنقولوا ما كتقرر فيه. ولكن هاد الوصفه هذه ديما كنستعملها له بصراحه، كتوافقوا مزيان. وهاد الوصفه انا شاركتها معكم لحقاش مجرباها وعارفه يعني المنافع ديالها. يعني هو ديما يعني كياكلها هكايا بالليل فاش كيجي كينعس، كياكلها باش يعني يعني كتسخن وكتبرد عليه ديك الكحه. صافي كنمر عاوتاني باش كنقيها كاع كلها، عند كنحيد هذاك الروز ديالها كيكونوا قاصحين، وكنقيوها كذلك من الداخل اللي كان فيها شي وساخ. كتعرفوا يعني ما كتكونش حنا ما غاديش نوصلوا ناكلوا مثلا التمره او شريحه هكاك بلا ما نحلوها وناكلوها، يعني كيكون شي حشرات هكذا ولا شي حاجه كيكونوا من الداخل، ضروري خصنا نحيدهم باش تكون عندنا الوصفه صحيه 100%. صافي انا من بعد ما نقيتها نتوما كتشوفوا يعني داكشي الخايب كله راني حيدته. كنحيدو كذلك داك الريوس اللي كيكونوا قاصحين. وواحد النصيحة أخرى، من الأحسن هاد الشريحة ما تفوروهاش، ما تقيسوا يعني لا فورتوها كيمشيو الفوائد ديالها كلها، وكذلك لا سلقتوها كتمشي ديك الفوائد ديالها كلها في الماء. من الأحسن ما تسلقوهاش، كنقطعوها طريفات صغارين باش فاش كنجيو نطحنوها كتطحن لينا يعني بسهولة. يعني كنخليوها هكاك طبيعية، ما كنقيسوهاش بالماء بالكل.
حتى فاش كتبقى لينا مده طويله يعني ما كتخسر ليناش. كناخذ داك الزنجبيل او السكينجبير يعني طري، مازال خضر يعني ماشي داك اليابس، كنحيدو داك القشره ديالو. بصراحه فيه واحد الرائحه يعني طيبه رائعه بزاف، في واحد الرائحه زوينه. غادي نحك داك سكينجبير على داك التين المجفف، وكندير داك التين ويعني داك المكونات كلهم هادي نديروهم في الروبو. هادي نضيف عليهم داك المكونات اللي ذكرت معكم كلهم في الاول، وكذلك الثوم من بعد ما جبدتهم من الفرن حتى هو كذلك غادي نضيفو. وغنضيف العسل. بالنسبه للعسل يمكن لكم يعني ديروا اي نوع من العسل. المهم انا جايه شاركت معكم الوصفه كما كنحضرها انا، شاركتها معكم. كنطحن كل شيء في يعني في الروبو، وحتى كنتحصل على واحد العجين يعني داك المكونات كلهم نسجموا مع بعضياتهم. بصراحه كيعطي واحد الرائحه زوينه بزاف بحال الريحه ديال السلو. هنايا من بعد ما هانتوما كتلاحظوا يعني تطحن كل شيء مزيان. وبالنسبه للمكونات اللي حضرت بهم هاد الوصفه، راه كلهم كيصلحوا للجهاز التنفسي. يعني الا جيت نوصف لكم كل مكون شنو المكونات اللي فيه يعني ما ديش يقدني الفيديو. يعني هانتوما يعني بحثوا على داك المكونات كلهم تعرفوا بانهم كلهم كيصلحوا للجهاز التنفسي، وبزاف ديال يعني بزاف ديال الحوايج ديال الامراض. صافي انا زدت تقريبا 3 المعالق ديال زيت الزيتون وصافي وطحنت كل شيء. ومن بعد ما طحنتو كنجيبو ديك القريعات ديالنا ولا ليبول اي حاجه في كيكونوا محقمين، يعني كنطبخوهم في الخل والماء وكنكفيوهم على وجوه ولا يعني على فمهم حتى يعني كييبسوا راسهم، ما نمسحوهمش حنايا. وهذا هو الخليط ديالي. من بعد ما طحنته فاش كنجيو نتناولو ديما خصنا نحركو مزيان باش كيتخلط لينا داك زيت الزيتون مع داك المكونات الاخرى، وما كيبقاش زيت الزيتون معزول بوحدو. يعني كنتناولو كل شيء في دقه واحده. وصافي من بعد ما نديروهم في داك القريحات، من الاحسن كل كميه ديروها في قريحات تكون هكا صغيره، يعني ما ديروش كميه كلها في دقه واحده باش فاش كنجيو كنتناولو كميه بكميه وما كيدخليناش الهواء لداك يعني الكميه كاع كلها وكتفسد لينا. وبالنسبه لطريقه الحفظ ديالهم ما كنديروهمش في الثلاجه، كنبعدوها على اشعه الشمس على الضوء، كنحطوه في واحد المكان يكون مظلم، ويعني في المطبخ ديالك شي بلاصه فشي بلاكار شي حاجه يعني معزوله حتى كنبغيو نتناولوها. عاد كنجبدوا ديك الكميه اللي غادي ناكلو وكنردوها لبلايصتها. وبالنسبه المقدار يعني انا الزوج ديالي كياخذ معلقه واحده كبيره بالليل يعني صافي، وكنغطيها بحال هكايا وكنخليها يعني كما قلت لكم في مكان. ونصيحة أخرى بالنسبة لهذه الوصفة أنا شاركتها معكم يعني اللي مريض بالسعال أو الكحة يعني صافي يعني ماشي دي نقول لكم أنا راه كتصلح لجميع الأمراض. بالنسبة اللي فيه شي مرض عضال يعني الله يعافينا ويعافيكم، تيستشر مع الطبيب ديالو لحقاش فيها بزاف ديال المكونات سخونين. يستشر مع الطبيب ديالو عادي يعني يتناولها. بالنسبة اللي فيه مرض القلب ولا السرطان والله يعافينا ويعافيكم ويشافي الجميع يا ربي الكريم، يستشر مع الطبيب ديالو ويقولوا يعني واش نستعمل هذه الوصفه او لا. عادي يتناولها وصافي. يعني هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم، وكنتمنى يعني تجربوها ويعني وتنال استحسانكم يعني وتجيب الشفاء ان شاء الله. ومع السلامه، فيديو اخر ووصفه اخرى باذن الله.